بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نشكر جريدة داخل التايمز الإلكترونية وعلى توضيحها وعلى تفاعلها مع جميع الأطراف من أجل توضيح قضايا هذه الجهة للرأي العام المحلي والوطني. ما جرى في دورة الجهة الماضية، الدورة العادية لشهر أكتوبر لجهة الداخل والذهب، بالنسبة لنا في المعارضة هي أمور عادية. أولا يعرف الرأي العام المحلي الوطني كذلك شنو هي أسباب إثارة هذا الموضوع. من أهم النقاط كانت في دورة المجلس هي إعداد ميزانية المجلس. وفي إعداد الميزانية من الطبيعي أن المجلس يقدم المداخيل في الورقة الأولى لإعداد الميزانية. احنا كمعارضة بطبيعة الحال وحتى بعض الأعضاء في الأغلبية قلنا بأن مداخيل الجهة ضعيفة جدا، وكان من بين هذه المداخيل ومن أهمها هي الخدمات المقدمة بالموانئ. في جميع الدورات لا السابقة ولا في المجالس الماضية كنا دائما نحض، سواء كنا آنذاك في الأغلبية والآن في المعارضة، كنا نحض دائما على تحسين هذه المداخل وتنميتها. فإذا بنا في هذه الدورات الماضية الثنتين نتفاجأ بأن هذه المداخل تعرف نوع من التدهور، وصار بعض الإخوان وصرنا كاملين بأن هذا الميناء استثمرت فيه الدولة أموال كبيرة وجعلت من رافعات التنمية بالمنطقة. وطلبنا من السيد الرئيس طبيعة الحال ومساعديه بأنه يحرصوا على هذا الميناء، لأنه ركيزة مهمة جدا بالنسبة لاقتصاد هذه المنطقة نظرا لنمو قطاع الصيد البحري إلى آخره. وقلنا فعلا عنه مؤخرا ارتصدت عمليات التهريب المخدرات. ويعرف كذلك الرأي العام الوطني والمحلي عنها ما هي أول مرة تذكر، بل ذكرت في مجال السابقة. وكنا قلنا في المجال السابقة، وهذا تعرفوه، بأن جنوب الصحراء كله يعرف نوع من العمليات التهريب جديد على المنطقة، فيها حتى التهريب الدولي للمخدرات الكبيرة. وتعرفوا لولا تواجد القوات المسلحة الملكية على طول الحزام الأمني لكانت هذه المنطقة مفتوحة قدام هذا النوع من المافيات. والآن الساكنة تعتز كامل الاعتزاز بتواجد القوات المسلحة الملكية في الخط الحزام الأمني اللي أمن المنطقة من جميع مشاكل اللي يمكن تأثر عليه. شنو بقى عندنا كمداخل هذه المحرمات؟ هي البوابات الحدودية اللي الميناء بطبيعة الحال واحد منها، وميناء القرقرات كذلك الترابي واحد منها. وتعرفوا بأن السلطات المختصة ما خبت لحد شيء، وكل مرة تضبط عملية في منطقة القرقرات وبإشراف السلطات الإقليمية والعسكرية والديوانة. هذا الحمد لله ما هو دارق على حد. وإحنا كمنتخبين سواء في المعارضة أو في مجالس أخرى لا بد نكون سند لمؤسسات الدولة في هذا الاتجاه. وأكدنا مرارا وتكرارا عن هذا الميناء يجب أن يحرس، ولكن هذه المرة ما طالبنا الجهات الأمنية المختصة لأنها ما هي داخلة فيه. في هذه الدورة الماضية طالبنا رئيس المجلس الجهوي وجميع المتدخلين من المؤسسات المنتخبة على أنها تكون عون لكل مؤسسات الدولة على تطهير هذه المنطقة من الشوائب المخدرات. والإشارة نحن كمنتخبين وساكنة هذه المنطقة طبيعة الحال كباقي سكان جهات المملكة دائما عن التخوف من مهربي المخدرات الذين يبحثون عن تموقعات داخل المؤسسات المنتخبة من أجل التأثير على القرار. وهذه قرارات بالنسبة لنا قرارات مصيرية تنمية منطقتنا باش فعلا تعود في المستوى اللي يطمح له جميع الشعب المغربي وجلالة الملك الله ينصره. اليوم أقوالنا ما خاصة تحرف، ولا خاص حد يقول
والله يظن بالمعارضة تهمة مؤسسات الدولة. حاشا، المعارضة تعتز وتقدر الدور اللي تقوم به مؤسسات الدولة، الأمنية منها والترابية، وهذا ما قد حد شكك فيه. ولكن مع الأسف لجوء لبعض المواقع أجنبية وتحريف ما قيل داخل الدورات وكتابة بلغات أجنبية، هذا هو فعلا التدخل الخطير، وهذا هو الإساءة للوطن، وهذا هو يعني تحريف الأمور. المعارضة كلها أبناء وطنيين وكلها مسؤولة طبيعة الحال إلى جانب الأغلبية، ولكن المثير واللي يطرح تساؤلات كيف يلجأ هذا النوع من المشرفين على الشأن المحلي والجهوي في إطار مؤسسة منتخبة لتحريف الأقوال. احنا قلنا، ولا هي أول مرة، قلنا في دورات فايتة عنا كساكنة هذه الجهات تخوفوا من لوبي المخدرات كما قلت لكم سابقا، الذين يبحثون عن نوع من الحصانات لا على مستوى البرلمان وعلى مستوى المؤسسات المنتخبة، وأخيرا حتى على مستوى الجهة نظرا لكونها ومكانتها في النسيج الدستوري الجديد. وبالتالي احنا كأبناء المنطقة قيولون على عن هذه المؤسسات تكون محصنة من هذا النوع من الأشخاص. كون هذا النوع من الأشخاص يتطفل على أبناء المقاومين وعلى يعني الناس المنتخبين اللي ما قد حد يعني يتهمهم بأي شيء في هذا النوع فيما يخص ترويج المخدرات ولا الأموال العامة، يحوروا محاور أخرى، هذا يطرح علامات استفهام، وربما يؤكد ما قلناه في الدورة، أن هناك لوبيات تحاول التسرب إلى التحكم في المؤسسات المنتخبة بحثا عن نوع من الحصانات. هناك أمور أخرى يجب الإشارة إليها كذلك. يقال بالمعارضة رفض يعني بعض المشاريع الاستراتيجية. أبدا، جميع مشاريع البرنامج التنموي اللي وقع قدام جلالة الملك الله ينصره في العيون وفي الداخل تمت الموافقة عليها من طرف المعارضة، وجميع اتفاقيات ذات الصلة اللي كانت في الدورة الماضية تم كذلك الاتفاق عليها وتمت الموافقة عليها من طرف المعارضة. مجال السكن الاجتماعي اتفاقية اللي صوت عليها المعارضة، وارجعوا المحاضر ديال الدورات وارجعوا للتسجيل ديال الدورات. تزويد المراكز بالماء صوت عليها المعارضة. توسيع الطريق صوت عليها المعارضة. صحيح عن المعارضة تحفظت على لجوء مؤسسة الجهة إلى الغرب من مؤسسة التسجيل الجماعي، ما رفضت ولكن تحفظت، وكان طرحها بنهاية السنة الأولى إلى حد الساعة المجلس لم يتوصل مخطط التنمية الجهوية اللي يعطينا معالم حققت المشاريع الكبيرة المهيكلة من حيث التكلفة المالية. وقلنا للسيد الرئيس أنه كان عليه ينتظر إلين يعرف التكلفة المالية الحقيقية هاي المشاريع اللي يطلبها بقروض، مع أن الدولة ضخت في الجهة وغيرت ميزانية الجهة بمبالغ مالية مهمة، أكثر من 250 مليون ضختها الدولة. هذه 250 مليون احنا كمعارضة كنا نقولوا عنها يا تخصص المشاريع ذات الأولوية المهيكلة كتوسيع الطرق كتزويد مناطق. كيف يعقل بين الأغلبية تمشي منها ما يزيد على 40 مليار 30 مليون ديال الدرهم وما يزيد للتسيير؟ هذا كان انتقادنا للأغلبية، وكان على السيد الرئيس وأغلبيته يصمتوا هاي الأمور. احنا ما جايين باش نعرقلوا المؤسسة، ما هي مؤسسة الرئيس ولا هي مؤسسة حتى المعارضة، مؤسسة سكان المنطقة المحليين الوطنيين، وبالتالي لنا غير كاملة. وكان عندنا الأغلبية تشاطرها معنا على عن رشد المال العام في هذا الاتجاه، ولا يا السيد الرئيس ولا بعض أغلبيته يشمئزون من إلحاح المعارضة على ترشيد المال العام، بل بالعكس لا يعقل. كذلك لاحظنا وهذا ستجدونهم متضمن في المحاضر بعض النوع من الابتزاز الانتخابوي، والحمد لله اللي الدورة، وهذا يحمد للوزارة الداخلية لأنها
بعثت برسائل عن الدورات كلها في المجالس تأجل دوراتها إلى ما بعد 7 أكتوبر، لأنها كانت كلها مليئة بالوعود الانتخابوية من أجل تضليل رأي المنتخبين. وهذا احنا الحمد لله نشكر عليه المؤسسات، الإدارة الترابية اللي ردت منه البال، وكنا أجلناه وكان نقاشنا من وراء يوم 7 في أكتوبر. على كل حال هذا أمر ما هو بالأهمية بكل صراحة، بقدر ما هو يعني تعيين مدير يشرف على وكالة تنفيذ المشاريع. ولعلمكم أنا هو عضو المعارضة الذي انتخبه المجلس داخل لجنة الإشراف، ولم أستدعي لهذه اللجنة إلى حد الساعة، في الوقت اللي اللجنة جمعت حضور الرئيس والسيد والي الجهة واتفقوا على المعايير المنطقية المعقولة، واتفقوا هذا الإخوان في لجنة الإشراف اللي أنا عضو فيها ولم أستدعي مع الأسف، اتفق على أنه يجب تحديد نوع من الخبرات، وهذا جيد جدا، مع مدة زمنية لا تقل عن 10 سنين. من بعد ما يخرج الإعلان في البوابة تفاجئنا كلنا، لا حتى أعضاء ديال لجنة الإشراف، بأنها راه الاتفاق تم على 10 سنوات والإعلان أعلن فيه عن 12 سنة، مع العلم عن هذا النوع من الخبرات كيتطلب 5 سنوات، كيتطلب 10 سنوات، كيتطلب في بعض الأحيان حتى 15 سنة، ولكن 12 سنة و13 سنة و14 سنة تكون مجال شك، أو بالأحرى بتعبير آخر تكون على مقاس شخص معين. مع أن هذا لا يهمنا بطبيعة الحال. كل ما صارته هاي القضية بن السيد الرئيس تفضل وقال الأنشطة اللي قام بها ما بين الدورتين، ولا أذكر فيها النشاط الخاص بمدير وكالة تنفيذ مشاريع الجهة، واللي كان حاضر معنا في الجهة، وكنا نتمناه عن السيد الرئيس يقدمونا بعد قبل يقدمونا في البداية قبل نعرفوا. لاحظنا عن الأمور فيها نوع من التستر والإبهام والسكوت عن شيء ما. وصلنا القضية يعني بكل تواضع وبكل بغاء وقلنا بالخصوص بأن هاي الأمور سمعنا. أولا نستغرب علاش السيد الرئيس ما يقدم هذا المدير، ثانيا نستغرب علاش ما ضمنوا في كلمته ما بين ونشاطه ما بين الدورتين، ما جعلنا نشك أكثر. وحنا كان عندنا علم بندفعوا فيها الطاقات داخلها من قليمين، من السمارة، من العيون، من أكادير، وهذو طاقات احنا ما منحصرين على منطقة معينة، بل يمكن يجينا من طنجة، يمكن يجينا من وجدة، يمكن يجينا من الدار البيضاء، يمكن يجينا من أكادير، يمكن يجي من الداخل. قالوا كل ما في الأمر بأنه هذا الشخص، واللجنة مع الأسف اللي شرفت على الاختيار رئيستها مديرية الأكاديمية، ونظن عن الجميع يعرف ما وراء هذه الكلمة، ونظن عن الجميع حس بتأسيس تعيين هذا المدير، ونظن عن الرأي العام المحلي حس بانتماء هذا المدير. وبالتالي كان لزاما علينا نبو السيد الرئيس يعطينا توضيحات أكثر. اللي ما يعرفوه الرأي العام المحلي هو عن هذا السيد راه اجتاز مباراة واحد وحيد، وإحنا نعرفوا مباراة كيفاش تدوز، يعني ينفتح باب، وهذا الباب ينفتح فعلا في البوابة الإلكترونية. شابوا ما شابوا من 10 سنين إلى 12 سنة، من الناس شافت 12 سنة عرفت عنهم هناك مقاس معين. من بعد من اندارت يعني الاختيارات، كيف يعقلوا الناس كلهم ما في حتى شي واحد والله جوج قد يختار مع السيد ولو ما ينجحوا، ولكن كيف يعقل عنك توخر امتحان لهذا السيد واحد في قاعة؟ يعني يكون واحد في قاعة هذا مثل امتحان. ربما كان تخوف الإخوان واللي يعني مصرين على أنه هو يكون مدير، على أنه تظهر طاقات أحسن منه قدام لجنة الامتحانات، وهذا هو السبب الحقيقي. وبالتالي هذا نظن عنه ما فيه عيب إلا أثير لكي لا يتكرر. مدير المصالح كذلك في الجهة لما يوقع عليه التنافس مفتح له التنافس، المكلفين مهمات ما فتح لهم التنافس.
اندرت فيهم أشخاص بناء على القرابة والعلاقة الدموية إلى أمور كثيرة. هذه الأمور حين ذكر بها السيد الرئيس والمكتب المسير، هذه نظن عنها في صالح الجميع. عندنا الأطر في الداخلة ومنها الداخلة، وعندنا الأطر في الداخلة وخدموا، كاينين مديرين في التجهيز، كاينين مديرين في الفلاحة اللي كيعرفوا تفاصيل المنطقة، كاين ابناء المنطقة كيعرفوا تفاصيل المنطقة ويمكن يعاون فعلا في وضع المخططات. كاين مديرين تخطاو في مصالح مركزية هون وخدموا في الجهة الثانية، وبإمكان استدعاهم الجهة يجوا يخدموا وعندهم دراية. علاش حنا كنلحوا على حد من المنطقة؟ حد من المنطقة نعنوا بها يا إما من المنطقة اللي يعرفوها معرفة حقيقية، أو من أبناء المنطقة كذلك جاوا من مناطق أخرى وخدموا في قطاعات حيوية استراتيجية ويعرفوها تمام المعرفة. معنى هذا يربح منهم واحد المعرفة كبيرة وسرعة وضع هذه البرامج، وكذلك معرفة التفاصيل. وهذا هو الهدف منه. الهدف منه ما هو هدف أشخاص معينين وكذا، الهدف منه هو قاعدة حقيقية على المنطقة وعلى الناس اللي يمكن يتفاعلوا معها في إطار هذه التجربة اللي احنا يعني نبحثوا كاملين كلها من موقعه نجي نجاحها. البعض من ينتولوا هذا الكلام كيأولوا تأويلات خاطئة. كتعرفوا الجهات ما قبل الجهات السابقة شنو التوظيفات فيها وكيفاش تمت وكيفاش انحصرت على أشخاص محدودين. اليوم الجهة وعائلة الجهة وابناء الجهة والناس اللي جاوا من الجهة من مناطق أخرى من حقهم يعودوا في يعني ينضمن لهم تكافؤ الفرص. واللي قرا كامل في الجهة واللي عائلته ساكنة في الجهة هو من الجهة. ولكن من تكون المحاباة والانتماءات القبلية والزبونية والصداقة، هذا ما تمشي به مؤسسة من هذا الحجم. هذا هو سبب إثارتنا هذا الموضوع. إلى حد الساعة الجهة لم تضع، ولو أن وافقا على الهيكل الإدارية، إلى حد الساعة الأقسام مازالت ما ينفع له. إلى حد الساعة المباراة وما فتحت علاش هادشي. انتم شفتوا في الجهة كيفاش وقعت، كتشوفوا أعضاء لا علاقة لهم بالتسيير يعني عندهم سيارة المجلس. يعني الجهة مع الأسف مرة ثانية ومرة ثالثة نعاودها، بدايتها مشوبة بأخطاء كثيرة. الرئيس وأغلبيته من قال لهم هذا النوع من الكلام يحسبوا حسابات أخرى. وإحنا مرتاحون جد الارتياح في المعارضة، لأن الحمد لله نبحثوا عن أماكن الضعف ونعطوها للإخوان في الأغلبية من أجل يتقووا بها. هذا ما دخلت حسابات أخرى غير هذا. اليوم اللي يسير مجلس خاصه يعتز بالمعارضة، ما تكون معارضة بناءة، وخاصه يحتاك من القواعد الديمقراطية. طيب، على ذكر الرأي العام وشارع يعني الجهة، نحن متأكدين من الناس تعرف الأمور الدقة. كل ما في الأمر هناك خلق نوع من الجمهور، خلق نوع من الجمهور وسطر تحت خلق. ونظن عنكم انتم حاضرين وشفتوا القاعة وشكون يحضر فيها دائما إلى جانب السيد الرئيس، واللي مع الأسف توه منه بعض الحضور بكلمات يندى لها الجبين في حق شباب الجهة وفي حق سكان الجهة بصفة عامة. السيد الرئيس قضية الطرد والخروج ندير نبدا بها قبل يطبق القانون، وانتم كنتوا حاضرين من قال السيد البرلماني يخرج، وهذه كلمة الضر من الرئيس وضر منا كاملين. أولا في بداية كلامه السيد النائب يعني تم توجيه له كلمة خرج من الرئيس، وهذا مع الأسف الحقيقة أنا لا أود إثارته. كل ما في الأمر عن القوانين نحن ننظرها لا تطبق على الجميع، أغلبية ومعارضة، والالتزام بالوضع ضرورة، واحتساب الوضع ضرورة، واحترام الرأي والرأي الآخر ضرورة. يا غير منين يتمنى السيد الرئيس أن يطرد عضو من المعارضة، هناك قواعد
يجب أن تتبع. أولا شنو طبيعة هذا الإخلال اللي سبوا هذا العضو، سواء كان من أغلبية أو المعارضة، ونظن أنها ما هي المعارضة واحدة اللي يالتي يطرد منها بعض الأعضاء، وهو ما يالتي يطرد أحد، ولكن هذا كذلك يخضع التصويت المجلس. وتصويت المجلس الرئيس خاصو كما قال الحسن يعرفش أغلبيته، ويعرف عن المعارضة راهي معارضة متراصة، ويعرف عن المعارضة كذلك راهي ما هي غريبة على الأغلبية، في إطار المعقول وفي إطار الالتزام بالقانون. هاي متمنيات الرئيس. هذا من يسمع هذا الكلام ربما الرئيس يتمنى عن المعارضة ما تحضر، وهذا ما هو في صالحه مع الأسف عن المعارضة ما تحضر، ولا هو في صالحه مع الأسف عن المعارضة ما تلي براها. إذا كان هامته يرجع لأساليب التسيير يعني التقليدية العادية وكل شيء يصفق كما يصفق الجمهور، جمهور السيد الرئيس كما يصفق كذلك، ما أظن هذه الأمور عنها لا تؤدي بالجهة إلى شيء يحسب للمجلس. لكن المعارضة ليس منجعزة من تطبيق القانون أبدا، ولن تنجعز كذلك إلى أحد من أعضاء المعارضة خلل بالنظام وطرد. ولكن نظن حتى عن الأغلبية يطبق عليها القانون. موضوع مش بالأهمية عندنا صراحة، عندنا هم من هذا النوع أكثر. هم من هذا النوع هو تنفيذ وتنزيل برامج الجهوية المتقدمة، واللي كنا نطمح ولا زلنا نطمح من جهتنا يتعد من الجهات النموذجية في المملكة، لأنها عندها عناصر الإقلاع متواجدة إلى حد الساعة قالتها ما هي المعارضة على عدم تسيير الكفو السيد الرئيس مع الأسف. نتمناولو يخرج من هذه البطاقة، نتمناولو عنه يعني ينظر نظرة شاملة للمكونات الجهة، مش غير مكونات المجلس، مكونات الجهة بصفة عامة. نتمناولو يبتعد عن الأخطاء المتكررة، نتمناولو الجميع النجاح إن شاء الله في هذه الجهة.